وما أدراك ما هند. هذه هند. وما أدراك ما هند. للتأنيس لاسم الشمس عين، وللتذكير فخر للهلال. ولو أن النساء كهند لفضلت النساء على الرجال. حمزة، هذه هند. وما أدراك ما هند. حمزة، هل تسمعني؟ أنا هند، بنت عتبة. هل تذكر قتلك يا حمزة؟ أبي، أخي، عمي، هل يكفيني موتك؟ هذه هند. وما أدراك ما هند. الموت قليل عليك، وحشي، مزق، مزق. أريد كبدة. ولو أن النساء كهند لفضلت النساء على الرجال. بنات طارق نمشي على النمارق، والدر في المخانق، والمسك في المناطق، والمسك في المناطق، والمسك في المناطق. إن تقبلوا نعانق ونفرش النمارق، أو تدبروا نفارق فراق غير وارق. كان إذا افتخر الناس بآبائهم يفتخر معاوية بأمه، فيقول أنا معاوية ابن هند، أنا معاوية الذي ربتني هند. محمد، علي، أنا معاوية الذي ربتني هند. حمزة، حمزة. لذلك أقول الأمة تحتاج إلى أم. بأظافر يا حمزة، بأظافر يا قاطع الرقاب، سأقطعك. حمزة، حمزة، سأصيدك يا صائد الأسود. عندما تموت سأمزقك يا قاتل أبي، سأمزقك أمزقك يا قاتل عمي. عندما تموت سأشرب من دمك، سأشرب من دمك. كفي عن العويل يا هند، كفي عن العويل. كان ولدها معاوية رضيع في حجرها، فقالت لها النساء: يا هند، أيسود معاوية قومه؟ قالت: ثقلته أمه إن لم يسود قومه. تدعو عليه بالموت والهلاك إن لم يكن سيدا في قومه. فأرضعته مع اللبن الصيادة والقيادة والريادة والإمارة والزعامة. من الذي صنعه؟ من الذي أنشأ؟ من